هذا المسكي. اليوم مطيرين 3. مسكي قلمين، وهاي العنبرلية. هذا المسكي عنبرلية عمر ديله 19 يوم، مصدشمة. هاي المصدشمة، هاي وقعدت 2:30، من 6:30 طايرة، 8 ساعات طارت، وبقى هذني هسه تقريبا صار لهم 9 ساعات، 9 ساعات ونص. هذا المسكي، هذا المسكي العنبرية طلعت مطلع. هذا المسكي ذاك، هي الوايرات العنبرية مطلعة. هذا المسكي. طبعا الصبح 1:30 مطر عليهن، هاي العنبرية جت 1:30 مطر تدق عليهن وما نزلن. هاي عمر ذيلها، هاي تشوفوها عمر ذيلها 19 يوم، طلعت راحت لافت. لا والله طلعت قبل. المسكي طالع مطلع. ما اريد المقطع يصير طويل ان شاء الله، بلكت على المنزان اصور هالنوب. تحياتنا.